السلام عليكم طلاب صف ثالث، شلونكم؟ رمضان كريم، ينعاد عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة. ان شاء الله بديتوا انتم بالفصل الدراسي الثاني، وهاي ثاني محاضرة ناخذها بالمايكروبيولوجي. راح احكي لكم اليوم على ستريبتوكوكس اللي هي جروب اوف بكتيريا. تشمل انه جروب اوف بكتيريا. راح ناخذ احنا اليوم اعطيكم فشي بسيط على الموست كومن اند سيريس one which cause the disease. هي جرام بوزيتيف كوكاي. تعرفون شنو كوكاي؟ شنو جرام بوزيتيف ونيجاتيف. arranged in chains or pairs. هاي شكلها، شوفوا صورتها على شكل chains. can be classified based on three way for classification either by Lansfield اللي هو serological classification من A لل V or by chemical reaction and by hemolysis. By hemolysis can be classified into alpha hemolysis or يعني incomplete hemolysis والبيتا hemolysis اللي هو complete hemolysis والnon hemolysis. وراح ناخذ احنا قلنا مثل ما قلت لكم الموست سيريس جروبس اللي هي راح ناخذ هسه اول وحده جروب A اللي هي بايوجين. هاي شكلها وهاي شكلها بالكلتشر. هاي الصورة تبين لنا الفيرولانس فاكتور للبايوجين او جروب A ستريبتوكوكاي اللي هن شنو هن الفيرولانس فاكتور. عندنا اول شيء ستراكشرال فيرولانس فاكتور اللي هي الكبسول. شنو فائدة الكبسول؟ هي انتي فاجوسايتوسيس. السيل وول انتيجين جروب سيل وول انتيجين. ان الام بروتين، تي بروتين، الام لايك بروتين for interfere with phagocytosis, lipoprotein acid for adhesion to the epithelial cell, protein F for adhesion of strepto major adhesive factor for streptococcal pyogen. الام بروتين هو الميجر virulence factor for streptococcal pyogen اللي هو for adhesion للepithelial cell and prevent phagocytosis. كذلك يسوينا enhancement degradation for C3b اللي هو شنو C3b part of the complement system اللي هو يسوينا activation للcomplement system واللي ينتهي بالlysis of the organism. هذا الام بروتين يسوينا degradation للC3b يعني يمنع الcomplement system pathway كليته مالته يوقفه. مثل ما قلنا هاي structural virulence factor. كذلك هي ستريبتوكوكال بايوجين تفرز لنا انزيم اون توكسين كفيرولانس فاكتور الها. عندنا مثلا ستريبتوكاينيز اند ستريبتودورنيز اند هاي الاوردينيز. هذني كلها سبريدنج فاكتور تفيد فور انفيزفنس. يعني هي مثل ما نعرف الباثوجينيسيس اول شيء entrance, adhesion and colonization and invasion and secretion the toxin and enzyme while destroying the tissue. هذني streptokinase ذني الانزيم والدورنيز والسبريدنج فاكتور فور شنو؟ فور invasiveness حتى تخترق التشو. كذلك تفرز لنا ال C5A بيبتايديز. احنا نعرف ال C5A هو شنو هو؟ C5A part of the complement system بالباثوي يطلع. هذا شنو هو؟ يسوي ريكروتمنت للفاجوسايتيك سيل السايت مالت الانفكشن. هاي الستريبتوكوكال بايوجين يعني تمنع الفاجوسايتوسيس باي وات؟ باي سكريتنج 6-5A بيبتايديز. كذلك تفرز لنا انزيم. قلنا فوق الانزيم تفرز لنا توكسين. عندنا الهيمولايسين او الهيمولايسين اللي هو الستريبتولايسين اللي هو O and S. ذني هماتين واحد هو الهيمولايسين قدم نوعين O و S. الاس هماتين يمنعنا شكل the phagocyte by releasing lysosomal content. وكذلك يفيدنا ASO تايتر نسمعه. هذا هسه بعدين اقول لكم وين نسمع ASO تايتر. هو اللي يفيدنا يقول لنا هذا الانفكشن ريسنت انفكشن لو فد انفكشن صار له فتره طويله. مو نقول كرونيك يعني suggest recent or فد انفكشن قبل يعني شبه الكرونيك نقول كرونيك. بس هو حيفيدنا الاي اس او تايتر اذا كان اكثر من 160 يعني هذا اكيوت انفكشن. ليش؟ لان عندنا في نوع من الانفكشن نسويه ستريبتوكوكال بايوجين هو اللي بوست ستريبتوكوكال انفكشن هسه نحكي عليه. فهو هذا الاي اس او تايتر يعني انتي ستريبتولايسين او انتي بودي. التايتر مالته يفيدنا حتى نعرف هذا ريسنت انفكشن لو لا. كذلك تفرز لنا ستريبتوكوكال بايوجينيك اكزوتوكسين اللي هو يسوينا سكارلت فيفر سكين راش. يسوينا ستريبتوكوكال توكسيك شوك سيندروم اللي هو after invasion with streptococcal biogen يسوي multi organ failure and mortality high mortality rate. يعتبر هذا الستريبتوكوكال بايوجينيك اكزوتوكسين هو سوبر انتيجين يعني يسوي لنا
high stimulation of T cell and high secretion or releasing of pro-inflammatory cytokines. الباثوجينيسيس or genicity مع ستريبتوكوكس بايوجين قلنا تعتمد على الفيريونس فاكتور مالتها. أول شيء مثل ما قلنا انترنس الادهيجن بالام بروتين اف بروتين لايبوتيكويك اسيد. بعدين السبريدنج اور اول شيء لا انهبيشن للفاجوسايتوس. اول شيء the main way for killing the phagocyte or inhibit phagocytosis هو by the capsule اللي هو immunological design to inhibit phagocyte. كذلك الام بروتين قلنا inhibit phagocytosis. بعدين الانفيجن قلنا بالستريبتودورنيز والسبريدنج فاكتور والستريبتوكاينيز وانت ستريبتولايسين كلها هذه سبريدنج فاكتور. وراها تفرز لنا الاكزوتوكسين مثل البيروجينيك اكزوتوكسين. يعني الانزيم مثل ما قلنا ستريبتوكاينيز ستريبتودورنيز سبريدنج فاكتور الستريبتولايسين. ذني الانزيم انا غلطت يمكن الهومولايسين قلت لكم مو انزيم هو انزيم. ذني كلية هالانزيم سبريدنج فاكتور يعني يساعد بالانفيجن مالت البكتيريا بالتشو ما تبقى بالسايت مالت الانفكشن اللي هي دخلت فيها حتى انفيجن للتشو. بعدين تفرز لنا الاكزوتوكسين مثل البيروجينيك اكزوتوكسين اللي هو مسؤول عن السيستميك توكسيك شوك سيندروم لو سكارلنت فيفر. هاي الباثوجينيسي مع ستريبتوكوكاي. احنا جروب A يعني الكلينيكال مانيفستيشن فور ستريبتوكوكال بايوجينيك انفكشن اللي هي either local infection or مثل ما قلنا اكو invasive systemic infection. لو قلنا اكو نوع ثالث هو البوست ستريبتوكوكال ديزيز. اللوكال انفكشن either بالريسبيراتوري تراك sore throat pharyngitis لو بالسكين infection of the superficial layer of the skin pyoderma impetigo local infection of the superficial layer of the skin. إذا صار invasion لو ما بيشنت ما أخذ تريتمنت لو ما استجاب للتريتمنت من الريسبيراتوري تراكت شو يصير عندنا الانفيجن وين يصير اوتايتس ميديا ساينسايتس مننجايتس اوستومايلايتس نيمونيا ارثرايتس. من السكين يصير ريسبيرلاس سيلولايتس نيكروتايزنج فاشيايتس يعني انفكشن للديب تشو ورا السكين. زين اذا عبر هذا الديب تشو وين يروح؟ راح يروح للبلاد يعني والليمفاتيك. مثل عندنا سبسيس اللي هي سبتيك ستريبتوكوكال توكسيك شوك سيندروم STSS اللي هو من السبكوتينيوس تشو من السكين سبكوتينيوس تشو سيلولايتس نيكروتايزنج فاشياتس. بعدين يروح وين؟ للسيستميك توكسيسيتي اند مالتي اورجان فيلير. هذا اذا ما اخذ تريتمنت طبعا او ما استجاب للتريتمنت. يعني عندنا لوكال انفكشن انفيزيف انفكشن وعندنا البوست ستريبتوكوكال ديزيز. post strep يعني after recovery from the first infection after 1 to 4 weeks after the acute infection with streptococcal pyogen راح يصير hypersensitivity reaction either as rheumatic fever or acute glomerulonephritis. عادة rheumatic fever preceded by the infection of respiratory tract. يعني patient صار عنده tonsillitis upper respiratory infection pharyngitis ورا فترة يجي شنو ورا من أسبوع إلى 4 أسابيع عنده inflammation of the heart tissue pancreatitis joint tissue arthritis blood vessel subcutaneous tissue. هذا ليش يصير؟ قلنا hypersensitivity reaction يصير cross reaction بين الانتيبودي against the M protein and the human heart tissue يصير cross reaction. وراح يصير انتيجين انتي كومبلكس انتيجين انتي بودي كومبلكس ويسوي لنا الهايبر سنسيتيف رياكشن. الجلوميرولونيفرايتس عادة proceed by the infection of the skin or respiratory but most commonly the skin. بعدين راح يجي ساين مال جلوميرولونيفرايتس اللي هي اوديما hypertension hematuria and proteinuria initiated by what? antigen antibody complex located on the glomerular basement membrane. هسه ذني البوست ستريبتوكوكال ديزيز مثل ما قلنا الاي اس او تايتر. ليش هذا اللي حكينا عليه بالبدايه؟ حتى يقول لنا هذا هسه صار الانفكشن اكيوت انفكشن لو حتى نعرف انه هو عنده بوست ستريبتوكوكال ديزيز يعني من قبل هو عنده وهسه صار بوست ستريبتوكوكال ديزيز. الجروب بي ستريبتوكوكاي اللي هي ستريبتوكوكال اجيلكشيا اللي هي تكون colonized وين؟ بالجينيتو-urinary tract and lower gastrointestinal tract. من السايت مال colonization مالتها
يعني معناها هو شو سوينا infection أهم the most common serious infection which caused by group B streptococci اللي هو neonatal sepsis or meningitis اللي يعني baby يجي early onset meningitis or sepsis during the first week of life acquired either in utero or the most way for acquirement هي at the delivery through passing in the genital tract of his mom. أثناء الدليفري ياخذ لنا الانفكشن، هذا الموست سيريس انفكشن. كذلك سوينا انفكشن بالبريجننت ومن اور نون بريجننت ومن ان بالبريجننت ومن سوينا امنياتس مترياتس اند ووند انفكشن. هاي الجروب بي ستريبتوكوكاي اللي هي الفيريد اللي هي الاجلكشيا. ناخذ النوع الثالث هي الفيريدنس ستريبتوكوكاي اللي يسموه الفا هيموليتيك ستريبتوكوكاي. سوينا سب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس دنتال كاريس اند انترا ابدومينال انفكشن. عادة هي الموست كومن انفكشن هو السب اكيوت اندوكاردايتس، ما يصير بالنورمال بيرسون. patient عنده مثلا valvular disease any heart disease يصير عنده sub acute bacterial endocarditis. لهذا تسمعون انتو هذول اهل الفالفولار ديزيز يعطوهم بزاف البنسلين كل شهر حتى شنو يمنعون infection with this bacteria or من يراجعون طبيب الاسنان كذلك ينطوهم antibiotic حتى يمنعون الفيريدنس infection اللي يسوونه sub acute bacterial endocarditis. اللاب diagnosis for any bacterial infection اللي هو أول شيء السمير، بعدين culture gram stain و biochemical reaction or test and serological يعني test. all biogene and aglycogen are sensitive للبنسلين G. إذا كانت شفنا resistant نسوي antibiotic sensitivity test. هذني أخذنا الفيريدنس، أخذنا البي الأجلكشيا والأي البايوجين. ناخذ the most common and serious one another type of streptococci هو streptococcus pneumoniae اللي هي شكلها شوفوا هاي صورتها على شكل بيرس لانسيت جرام بوزيتيف لانسيت شيب على شكل بيرس. دي قلنا تشينز هاي على شكل بيرس. من اسمها هي شو تسوينا برونكو نيمونيا يعني هي يسموها نيموكوكاي اور ستريبت نيموني. قلنا كل بكتيريا لها فيريولانس فاكتور. شنو الفيريولانس فاكتور مالتها؟ هي السيل وول كابسول اللي عندها فوسفوكولين نيموسايلين and IgA protease. عادة يقولك 40-70% are carrier to virulent pneumococci but normal respiratory tract natural normal respiratory tract عندها natural resistance للنيموكوكاي. معناها اللي هو شنو سلية السيل of epithelial respiratory tract and spleen. معناها عندنا لوس لازم of this natural resistance يلا سوينا infection اللي هي يعني النيمونيا. شنو اللي يقلل هاي natural resistance؟ مثلا عندنا congenital anomaly بالrespiratory tract alcoholic patient prolonged use of antibiotic patient with severe heart disease ذني تقلل هاي natural resistance. فلهذا تصير هاي الانفكشن اللي هو النيمونيا ويا هاي النيموكوكاي. مثل ما قلت لكم هي من اسمها وين يصير بيها وين تقعد يعني وين multiply بالalveolar space after aspiration. عادة تصيب lower lobe of the lung. children والolder يكون more severe in bronchopneumonia. عندنا والساين مال البرونكونيمونيا انتو تعرفون شنو هي fever chills cough bloody rushy sputum. complication هم احتمال يصير sinusitis middle infection meningitis endocarditis any complication. The last type of streptococci هي الانتيروكوكاي. عادة هاي مسؤولة عن النوزوكوميال infection يعني infection يصير بالهوسبيتال hospitalized patient عادة يعني ما يصير بالبيشنت اللي قاعد ببيته. سوينا urinary tract infection peritonitis wound infection ذني كلها causes by enterococci. commonly patient with intravascular or urinary catheter and in hospitalized patient with prolonged broad spectrum treatment يعني patient قاعد بالمستشفى وياخذ systemic antibiotic for long time. لو patient عنده urinary catheter عنده intravascular catheter ذولا تسوي عندهم infection يعني ما تصير بالnormal patient.
عادة إذا كانت vancomycin resistant strain نسوي antibiotic sensitivity test. any bacteria which is resistant to antibiotic نسوي antibiotic sensitivity test. هاي الشيء مبسط، والشيء المهم اللي تعرفوه الديزيز اللي تسويه كل نوع من البكتيريا اللي من التايب مال ستريبتوكوكا. إن شاء الله تكون بسيطة المحاضرة عليكم، وأي شيء تحتاجون أي سؤال أنا حاضرة. و thanks for your attention.